حبي. ها. مشتهي بقلاوه بالدهن الحر الاصلي، بس كون اصلي اخيك. لا، درجة أولى. عندك وين؟ راوني اياه. موجود. هاي دهن حر، فستق حلبي. دهن حر وفستق حلبي، اللي هو البقلاوه. الدرجة الأولى النجفية. والبرمه النجفيه. النجفية. فنص كيلو بيش مالتها؟ نص كيلو 7. نص كيلو 7، سوينا نص كيلو. خالي. ما شاء الله، شغل حلو ونظيف، عاش ايدك. دلم. هاي بما انه رمضان جاي والاقبال صار كلش حلو على الحلويات. ايه، هذا نص كيلو ما شاء الله، خير من الله. نص كيلو. خويا غلف النار وياها. دلم. يعني اذا تحتاجون هديه، كرزات، اي شيء، كلها بمكان واحد حصلوها بس من البرنس. شلون؟ عنوانهم ميتية، سايدين الحزام الاخضر، بصف مطعم ابن هندول، وعندهم توصيل داخل النجف وخارج النجف. كل اللي عليكم تتواصلون وياهم ويوصلكم الطلب الباب البيت.